اليوم ومباشرة من العاصمة الإسماعيلية مكناس تنطلق الدورة 20 مهرجان الدولي للسينما التحريك بمكناس. تابعونا تعرفوا كل شيء. On va commencer cette belle soirée, 20e anniversaire du FICAM. Courage, on y va. إكرام شكري، سارة دار. Il s'était baptisé les corbeaux. Tu parles pas de ça ici. الدورة 20 لسينما التحريك لمدينة مكناس هي دورة تحتفي بسينما التحريك المغربية، يعني ضيف الشرف هو المغرب. لماذا؟ لأنه عندنا الآن تجارب ديال استوديوهات مغربية تشتغل على سلسلات ديال التحريك المغربية من خلال يعني إنتاج القناتين العموميتين المغربيتين لهذه السلسلات ديال التحريك. إذا نحن نفتخر بهذه التجربة كمغاربة ونحاول أن نبينها من خلال هذا المهرجان، من خلال استضافة هذه الاستوديوهات في إطار الملتقى الأول لمهن سينما التحريك في المغرب. يعني هاد المهنيين المغاربة كيجيو بطبيعة الحال هما كيبحثوا على شباب اللي يشتغلوا في الاستوديوهات ديالهم، وهذا ما يمكنه المهرجان من خلال مجموعة ديال الشباب المغاربة، تقريبا أزيد من 130 طالب من المدارس ديال الفنون الجميلة والتكوين السمع البصري في المغرب والمسرح، اللي كتجي كتكون في هذه الورشات. بطبيعة الحال أنها تلتقي بهاد المهنيين وتعطيها، يعني تحاول أنها يعني تقترح عليها أنها تشتغل في هاد الاستوديوهات. لما لا؟ Alors اولا مهرجان من 2004 هو انفتح على المدارس ديال التعليم العالي في المغرب، كما قلت خصوصا في الفنون الجميله، في المسرح وفي السينما. اولا حنا عندنا الاصدقاء، عندنا شريك اللي هو المعهد العالي في المسرحي والتنشيط الثقافي l'ISADAC، ولكن ما كاينش غير هذا المعهد، راه اصدقاء. نحن نشتغل ايضا مع المعهد العالي للفنون الجميلة بتطوان، مع المدرسة العليا للفنون الجميلة بالدار البيضاء، مع l'Institut supérieur du métier de l'audiovisuel du cinéma، مع l'ISMAC في الدار البيضاء، مع l'Institut supérieur du métier du cinéma في ورزازات. يعني كاين مجموعة ديال المعاهد، مع الماستر ديال ال documentaire اللي كاين في تطوان. يعني مجموعة ديال الطلبة اللي كيجيو اللي كيتكونوا في هذه المؤسسات العمومية المغربية كيجيو باش يشاركوا في المهرجان ديالنا. اللي جميل انه هو انه تلتقي بالجمهور مرة اخرى، تلتقي ايضا بالاخوان ديال الصحفيين اللي كيواكبوا المهرجان، وكنشكر قناة سينما زيرت على التغطية. 20 ans d'animation au cœur de Meknes.